الدار البيضاء. الدار البيضاء، طبعا الدار البيضاء واحدة من المناطق كلش حلوة بالعالم، يعني سياحة بيها فد شيء. رايح هسه؟ لا.